أنا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي أكبر بصمة. أنا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي أكبر بصمة. قبل ما تنادي بالتغيير غير اللي عندك، صلح نفسك بيتك مخك وعطر نفسك. بدك تنظر وقف قدام المراية ورتب فهمك وما تستأجر حكك إلا تحك جلدك. فتح عينك هالبلد مو بس إلك وحدك، فيها جدي وجدك ابني وابنك شرفي وشرفك. ولا تنغر بدعم الغريب، أول واحد رح يفترسك وبعدها يذلك وبأول حاولة يكبك. وتذكر إنه شايفك ربك وكتاب عم يكتب فعلك، لا جوا قبرك بيريحك أو بيعصك. عم تشتكي من النظافة لك بالأول نظف عتبتك بيتك تاريخك وبعدها فسلك. عم تشتكي من الرشاوي لك بالأول وقف غشك، الغي التزوير والتهريب وقلي مين حيصدك. الجزيرة العربية الBBC مو بصفك، حرب إعلامية من اللوبي لحتى تهدك. من الأمن عم تشتكي نحن عبرة غصبا عنك، ما عنا بنوك تشلحت وسيارات تفجرت وقطارات ولعت ونسوان تزللت. يا ترى هالشي موجود عند اللي عم يدعمك؟ بدك الإصلاح احكي ما حدا رح يمنعك، بس تأدب وصون لسانك لحتى الكل يسمعك. بالتخريب عم تفضح هدفك اللي ما رح ينفعك، لا تفكر اللي بظهرك بهمه البلد وأمري وأمرك. زمن العجايب انتهى، خاتم سليمان اختفى، معناها شد الهمة وعمر بلدك بدهن الهوى. اللي عم بيصير مو صدفة هذا طبخ استوى، نحن الوليمة عليهم سموا بين بعض الدواء. أنا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي أكبر بصمة. أنا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي أكبر بصمة. من امتى كنا نحكي بالأقلية والطائفية أو خطر عبالنا فكرة التمييز والعنصرية؟ إذا الإصلاح تبعكم رح يكون بهالمنطقية، اسمح لي أقول طز فيكم ما بدنا هالحرية. نحن ترع العرب وأسياد المقاومة الفعلية، صرنا هيك لأنه ما عنا إسلام ومسيحية أو باقي الطوائف والعشاير والقبلية. أنت أبقى بحضن اللوبي وبيكفيني الجنسية السورية. بندر والحريري والقرضاوي والخدام وأتباع الماسونية عم ينصبوا قبر السلام، فاكرين الناس حجار شطرنج بدها تسلك، بس نحن سوريين اكيد منقلن كش مالك. ما رح نمشي على مبدأ اللي بتجوز امي اسمه عمي، واللي بيدفع اكتر رح يكون سندي واملي. الوهم تبعكن ما حيكون هدفي وحلمي، معنا الله وبشار وكرامتنا ويا ارض اشتدي. انا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي اكبر بصمة. أنا سوري قمر بينا ضد الفتنة، شعاري هو الوحدة، اسمي أكبر بصمة. لا تفكر انك عم تصلح، انت عم تخرب. لا تفكر الغريب يريد البلد انها تزبط. دام ميجا عبد الرحمن مردواي في Change Record من حلب، ايه من حلب. اوعى تكون ضد البلد.